محمد. على ال camera 1 ابو حميد. طيب اذا هلا احنا، طب بدي الواحد قبل ما ابدا، يعني انا قلت بده يعني. طيب عفوا عفوا، okay عشان هيك انا خربطت. تفضل. طب انه اعزائي المشاهدين، في جولة جديدة من لعبة التنس الطاولة، متسابقين ابراهيم السلاوي وعمر السعيدي. شكرا كف يا محمد، كف. لا لا هم خلص، هم من عندهم. okay ماشي. وينه؟ كف يا شباب، اليوم ما في كفوف. هاي الشباب كف هاي اللي كانوا عم يرسموا، يمكن بعيد عنا. طيب. نبدا محمد، فنبدا المباراة 1 2 1 2. هاي هذه يعني هاي راحت صراحة. يلا. ما بقدر، مش عارف احكي لك صراحة. لا معاي معاي معاي، ما لسه ما خلصنا بعد، معاي معاي الرسالة ابوه. تفضل تفضل سيدي. هاي 1 1 معاي لسه للخمسة، ما هو معروف يا عمر. هاي صح. على الخمسة عشان يجيني اتصال واطلع. ضربة جميلة من ابراهيم يردها عمر وبرا لعمر، اذا تكون 2 1 لابراهيم السلاوي. تليفونك بس قاصد جوا الجاكيت حبيبي. محمد 2 1 لمين؟ الطريقة كيف نطلعه؟ لحظة محمد، ندور لك على الميكروفون يمكن ضاع. لحظة محمد، نجيب لك الميكروفون. محمد لا محمد ليش تعيط محمد؟ بدنا ندور لك على الميكروفون، لحظة شوي. لحظة محمد، وين محمد شوفي الميكروفون؟ محمد، لا دقيقة شوي. دقيقة، طب دقيقة. ليش تعيط انت؟ ليش تعيط؟ شوفي وين محمد حطيته؟ الميكروفون محمد. صوتك مش طالع، المشاهدين لحظة شوي، شوفي خلص خلص البطولة. شو هذا؟ محمد نساعدك الميكروفون. هات اشوف، هات. فيش فيها شيء محمد. دقيقة. طب خلص نكمل نكمل نكمل. بدي اشوف. طب محمد بدنا ميكروفون. طب بدي اشوف. طبعا الصوت بيحكوا الميكروفون. محمد بلعته ليكون. محمد هلا بصير طالع صوت من بطنك. والله مش لاقيه بتعرف. طب ليش شوي، هلا بقول لك هو كيف. هون، هو هون. وين رحت فيه؟ محمد شو هذا؟ هي هي هي. هيو الميكروفون. محمد ليش بلعته محمد؟ قول تفضل. الو test. test test، الو شغال. حاول حاول ما توقع المايك. سامعين يا شباب؟ طيب كويس. محمد وين رحت الميكروفون محمد؟ عن جد حتى لو مش جوعان هلا معقول بدبر يعني. لك اكل تبلع محمد، بس المايك مش لهالدرجة حتى. محمد. ميكروفون جديدة هاي. تفضل محمد. يلا. اسكر شوي هاي عشان يلا خليني محمد انا. تفضل محمد كمل لعب العب ما اشوف انا النجوم بس. طيب. اخر اخر رسالة، اخر يلا، رسالة. آخر عمر رسالة. استقبل الي الي عمر، عمر يا حبيبي الي. الله غلط كبير، زبت كبير فيها هاي، بس كبير. هدف هاي كان هذا. شكرا شكرا. مين معنا؟ ديما. ديما اشوف ايش عملتي؟